هانتوما الاخوان راه كانت ناعسه وفيقت باش نصور لكم هذا الفيديو هذا. هذه هي الطريقة الاخوان، كنشدوا الطريف ديال الكاشير بحال هكا كما كتشوفوا، وكنحط ايدي على الظهر ديالها. بالنسبة للكلب اللي تيهرب لينا راه تنديروا ليه السميطه بحال هكا، non الدو، كنديروا ليه السميطه بحال هكا، وكما كتشوفوا راه باقا خايفة هي، شو الديل ديالها كتخشي تحت منها، ولكن غنسولاجيوها ان شاء الله مع الوقت. Assis assis، bravo، ها هي دارت لنا assis. دابا غنهبطوها اخوتي ال couché، couché، وغنوريك على السمطه اخوتي شوية. ها هي دارت لنا couché، وغادي نكاريسي الكليبه سبحان الله اول مرة وغدير couché مزيانه، وهذا كيعني انها تبارك الله غتشد لنا الخدمة عما قريب ان شاء الله. زيد يجي، راه يلاه كما قلت لكم اخوتي خدمت معاها غير على السمطه والسلسله باش نهيئوها نخدموا معاها بحال هكا. وفي حلقة اخرى راه غادي نوريكم شي حوايج اخرين عاوتاني اخوتي اش غديروا. المهم انا غنوريكم الطريقة عن قرب. ها انتم شفتوا ولات كدير assis بلا ما نقولها لها. غنهبطوها ال couché.